السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد يا رب، عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم زينات؟ كي راكم شيرات؟ ان شاء الله قاعد تكونوا بخير. كي راكم حبيباتي؟ ان شاء الله قاعد تكونوا بخير وعلى الف خير ان شاء الله يا ربي، يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. شوفوا اليوم شا جبت لكم، باينة شا جبت لكم. جبت لكم الوصفة اللي نعتمدها انا كمشروع. انا bon ما نقدش نقول له باللي مشروع راني معتمداته، زعما دايرته غير هو مشروع، لا، بصح نديره هكا من داك ونسترزق منه، زعما الحمد لله يا ربي، الله يجعلها نعمه عليا وعليكم. بغيت نفيد خواتاتي، قلت نعطيكم المقادير بالك تبدو كما بديت انا، ان شاء الله يا ربي تكون بداية موفقة. هنا عندي كيلو تاع سميد الرطب كاع، ورطل تاع الفرينة، وكمشه تاع سكر، وشوية ملح، ماشي حاجة. وعندنا واحد الربع مغارف هكا تاع زيت، ماشي حاجة. وهنايا نجو نصيروه هنايا كاع، نصفوه، نجيبو صفايه اللي تفوت لنا السميد. Généralement اللي تفوت الفرينة تفوت هذا السميد، parce que هذا السميد يجي من الرطب يفوت فيه الصفايه ولا passoire كما تبغى. هنايا خلطتهم في رحبه، غربلتهم في زوجه، غربلتهم وتخلطوهم غاية حتى يتجانسوا عفوا، يولي خليط واحد كيما رانا نشوفوا. وهنايا نديروا الملح، شفتوني شحال درت ملح، واحد l'équivalent تاع نقولوا حنا مغرف كبيرة ماشي معمره، نص مغرف كبيرة. والسكر عندي واحد زوج مغارف تاع سكر، parce que السكر هنا الدور تاعه يعطينا هذاك الاحمرار اللي نشوفه في الحبة تاع المسمن، يجي بنين. والحبه تاع المسمن تاعنا ما تجيش هذيك السماطه صامطه شوية، لا non. هنايا لميت بالماء الدافي قبل كاع ما نلم العجينة، غير هكا من الفوقه، من بعد نزيد الزيت كيما شفتوني. هنايا خلي لميتها وخليتها ترتاح ربع ساعة. من بعد ما لميناها نخلوها ترتاح ربع ساعة. من مور ربع ساعة بهذاك تاع العجين تاع الدليك، باش الجلوتين نقولوا حنا نريحوه شوية، هذاك الجلوتين ما يوليش يعطينا الطوع، العجينة ما تعطيناش الطوع. هنايا بعد ما خليناها ارتاحت ربع ساعة نعجنوها واحد 20 minutes ولا هكا، وحنا نعجنو. واللي عندها ال pétrin ماذا بيك اختي سيداتي حطيه في ال pétrin، عقوبه ان شاء الله نشري واحد. ايا هنايا من بعد ما قرصناه، انا القريصات نديرهم كبار، كاين اللي يقولوا نقرصو، كاين اللي يقولوا نديروه boulettes، كاين كل وحده وكيفاش. المهم حنا نقرصوه كيما هكا، ودرت قريصات كبار نخليه يرتاح ساعة. هنايا انا نخدمه بال هذا papier cuisson، ندير شوية زيت. الحبة انا نديرها كبيرة، على بها la boule كبرتها. انا الحبة تاع المسمن نديرها كبيرة. شوفوا هنايا قطعت هذاك، نتوما تقطعوا الكاعط على حساب ما تبغوا الحبة تاع المسمن تاعكم. شوفوا هنا العجينة كي راها شابه تعطيك الطوع علامة، parce que علاه خليناها تريح. même السميد كي يكون نوعية جيدة يساعدكم زعما في من تحلوا الحبة. هنايا بعد ما حليتها وطويتها، طويتها على 4 bien sûr، وكي تطووها على 4 زيدوا حلوها شوية، parce que علاه العجين تما يعاود يتلم، عاودوا تاني حلوها على حساب papier تاعكم ولا خارجه على ال papier تاعكم شوية. هنا رفدتها بهذاك ال papier حطيتها، شوفوا كي تجي منبله، تجي شابه، تجي ما شاء الله. شوفوا هذيك الصفوريه والحموريه هذيك اللي جاية في المسمن تاع السكر، السكر يعطينا كيما هكا هذيك الحموريه يساعدنا. شوفوا كي تتنفخ وكاع تجي شابه، يجي بنين. وهذا هو المسمن تاعنا، شوفوا كيفاش يجي ما شاء الله. يجي كما قال لك خفيف. وانا من ندير اعتمدوه ان شاء الله كمشروع، الله يجعلها ان شاء الله بالك هذه الوصفة الله يجعلها صدقه جارية عليا، بالك اللي تبداه تقول تترحم عليا، تقول الله يرحمها ويرحم والديها. وانا تاني اللي عطاتني الوصفة الله يرحمها ويرحم والديها في ميزان حسناتها ان شاء الله. كما راكم تشوفوا، شوفوا يجي شباب، même يقعد تحميه كيما هكا، يجيك شي ضيف على غفلة تحميه في المقله ولا في ال micro-ondes، وانتي حطيتي لضيافك حاجة هامة وما شاء الله. وهذه هي وصفتنا لنهار اليوم. انا نقول لكم مع السلامة حباباتي، ما تنسونيش في البصمة.